السلام عليكم. اليوم راح نشوفوا فيديو جديده ان شاء الله في لغه الفرنسيه لا سيكونس 2 باج نيميرو 22 للسنه الرابعه ابتدائي. هنايا واش قالك avec ma ou mon camarade j'écris un petit pour présenter mon quartier. دوك حنايا راح نعبروا وراونا راح نعبروا نديروا ان تكست. واش قالوا لنا باش نعبروا فيه على لو كارتي تاعنا وين نسكنوا؟ قالك جوتيليز لا بواط ا مو. راهم عطاونا هادو لي مو باه يعاونونا باش نبداو نكتبوا التكست بكل سهوله. الحاجه الاولى واش نديروا؟ واش نقولوا واش عندنا اون ميزون ولا ان ايموبل ولا اون فيلا ولا ان شالي ولا لا طونط. كل واحد واش عنده يهدر على وراهو يسكن هكذا. حنا باغ اكزومبل ايموبل، مون ايموبل واش نكتبوا؟ ديجا نبداو بالماجيسكول مون ايموبل. ننقلو هنايا خيرو اللي عنده ميزون يدي ميزون، اللي عنده فيلا يدي فيلا، اللي عنده شالي يدي شالي، اللي عنده اون طونط يدي اون طونط. حنا عندنا ايموبل نكتبوا مون ايموبل. مون ايموبل اون جينيرال كاع نسكنوا في باطيمات. مون ايموبل. نعاودو هنايا نعطيكم كلش. واش نديرو؟ سو سيتو ولا نديرو سو تروف ولا نديرو جابيت ولا نديرو جابيت دون اون ايموبل ولا هكا نخيرو. لا درنا ابيض نكتبو جابيت دون ان ايموبل هكا. ديجا نعاودوها نكتبو هنايا جابيت. نكتبو هنايا نعاودو جابيت dans un immeuble qui se trouve لا يلي يسكن في ميزون يكتب j'habite dans une maison. نكتب اللي يسكن في فيلا j'habite dans une villa ولا j'habite dans un chalet ولا dans une tente. ما كاينش اللي يسكن في خيمه في الحمد لله في الوقت الحالي. qui se trouve وين؟ il se trouve dans وين هنا نجبدو dans un quartier ولا dans la cité ou dans la rue ولا dans la ville ولا dans le village. حنا نقولوا par exemple dans la ville. هنايا خيرنا qui se trouve dans le quartier par exemple نعطو اسم quartier. واش نقولوا dans le quartier 28 juillet par exemple. كل واحد يمد الكارتي تاعو واسمه حقيقة. كل واحد يقول الحقيقة واسمه. هذا باش نشرح لكم برك كارتي بينه هو الحي سيتي كيف الحي لا سيتي تعني زيموبل. لا غي هي الشارع، لا فيل هي المدينه، والفيلاج هي الفيلاج كيما نقولوا القريه. فوالا عاودنا واش نعاود نكتبنا j'habite dans un immeuble qui se trouve dans le quartier par exemple 28 juillet. فاصله. هذا الكارتي وين هذا لا ميزون ولا ليموبل تاعنا وشنو كملوا قلنا نستعملوا يا près de ولا à côté de ولا en face de ولا pas loin de. près de قريب منا، ولا à côté de هي بجانب، ولا en face يعني مقابل، ولا غير بعيد pas loin de. نشوفوا احنا البيت تاعنا هل هو قريب من حاجه نكتبوا قريب منا. باغ اكزومبل هنايا لا بولونجري، لا موسكي، ليكول، لا ليبروري. لا موسكي الجامع، لا بولونجري المخبزه، ليكول بين المدرسه، ليبروري المكتبه، المغازان هو المغازا، والفارماسي هو بين الصيدليه. قلنا واش نديرو حنايا؟ باغ اكزومبل حنايا نقولوا près de قريب من لا فارماسي باسكو حنايا البيت تاعنا ليموبل تاعنا قريب دو لا فارماسي. près de
اون فاس مقابل ماذا. شوفوا نتوما خيروا من هنا من هادو لي مو تجبدوا بحاش تجيبوا حاجه من راسكم. نتوما زعما باغ اكزومبل شنو لي اون فاس ليكم؟ باغ اكزومبل لا موسكي اون فاس ليكم المسجد ولا المدرسه ولا المكتبه ولا الفارماسي. حنا قلنا بخي دو لا فارماسي ولا لا بولونجري. حنايا باغ اكزومبل نديرو اون فاس اهي لو ماغازان. اهي نحدانا اون فاس باغ اكزومبل ماغازان، نكتبو ماغازان اون فاس ماغازان. نزيدو نستعملو هنايا من هذه درنا بخي دو، درنا اون فاس دو، نزيدو نكملو اكوتي دو باغ اكزومبل فاصله اكوتي دو اكوتي دو. نعاودو نولو لهنايا اكوتي دو اهي دو لا بولونجري باغ اكزومبل دو لا كوتي اهي دو لا بولونجري. اهي واش بقى لنا هنايا نستعملو؟ درنا بخي دو، درنا اكوتي ودرنا اون فاس دو، بقاتنا با لوان. نديرو فاصله نقلوها با لوان غير بعيد با لوان دو. اهي استعملنا الفارماسي، استعملنا الماغازان، استعملنا ليبراري ما استعملناهاش، لا موسكي استعملناها ما استعملناهاش با لوان دو لا موسكي. حنايا ماناش بعاد على الجامع، كل واحد يستعمل ملي تساعدو با لوان دو لا موسكي. فوالا نقطه. وها رانا كتبنا تعبير ساهل ماهل مفصل وباللي لي مو اللي طاوهولنا هكا. ان شاء الله نكون عاونتكم هذا الفيديو ويكون كل واحد قادر انه يحلو. وفي فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوناش بابوني وجيم وفعلوا الجرس باش يجيكم